تفوز المصرية نور الشربيني بلقب العالمي للسكواش بعدما انتصرت في المباراة النهائية على المصرية نوران جوهر. ويفوز المصري علي فرج ببطولة العالم للسكواش فئة الرجال بعدما انتصر في المباراة النهائية على المصري محمد الشربجي. هكذا هي الأخبار التي اعتاد على سماعها الشعب المصري فيما يخص بطولات الاسكواش العالمية. سيطرة مصرية شبه تامة على البطولات الدولية حتى تحولت إلى لغز حير الرياضيين حول العالم، الذين باتوا يأتون مجموعات إلى مصر لمعرفة سر سيطرتها على العالم. فبينما تمتلك الولايات المتحدة 1,700,000 لاعب سكواتش وحوالي 3,500 ملعب، تمتلك مصر أقل من 10,000 لاعب وحوالي 400 ملعب. لكن الأربعة الأوائل في التصنيف العالمي و5 آخرين ضمن أفضل 20 على مستوى العالم أتوا من مدينتين قريبتين من حيث المسافة، هما القاهرة والإسكندرية. فما سر هذه السيطرة؟ وما علاقة الرئيس الأسبق حسني مبارك؟ قواعد اللعبة. ظهرت لعبة الاسكواش لأول مرة في مدرسة هارو الخاصة بإنجلترا في القرن التاسع عشر، وتم تصديرها إلى المستعمرات البريطانية من خلال أندية الضباط. تطورت هذه الرياضة من لعبة التنس واشتق اسمها من الصوت التي تصدره الكرة عندما ترتطم بالجدران، وكل ما تحتاجه لممارستها هو كرة سوداء بنقطتين صفراوين ومضرب أطول بقليل من مضرب التنس، بالإضافة لأحذية خاصة ومناسبة لأرضية الملعب. وأخيرا والأهم، فإنك بحاجة إلى منافس يلعب ضدك، فتحتاج هذه الرياضة إلى لاعبان يتناوب كل منهما على ضرب الكرة باتجاه الجدار، ويجب على اللاعب إعادة ضرب الكرة قبل أن ترتد على الأرض مرتين، وإلا فقد يخسر نقطة. تتكون مباراة السكواش من 5 جولات، ويفوز بالجولة من يحقق 11 نقطة، وبذلك فإن اللاعب الذي ينتصر في 3 جولات يفوز بالمباراة. هناك أكثر من 240 بطولة سكواش تقام سنويا في العالم، يشرف عليها وينظمها الاتحاد الدولي لمحترفي سكواش PSA، وتعد بطولة بريطانيا المفتوحة للسكواش الأهم بين تلك البطولات. يشارك فيها 64 لاعبا من أفضل لاعبي العالم. تهيمن مصر على هذه البطولة وغيرها من البطولات الدولية، فمن بين أفضل 5 لاعبين رجال في العالم هناك 4 مصريين، ومن بين أفضل 5 لاعبات نساء في العالم هناك 4 مصريات. ليصبح سر سيطرة مصر على هذه اللعبة من الألغاز التي حيرت الصحف والخبراء حول العالم. فكيف بدأت هذه الرياضة بالانتشار في مصر؟ اكتساح دولي. بعد أن صدرت بريطانيا هذه اللعبة إلى مصر، بقيت محصورة لعقود بالطبقة الثرية في المجتمع المصري، وكان عبد الفتاح أبو طالب أول مصري يفوز ببطولة بريطانيا المفتوحة في ستينيات القرن الماضي. لكن بعد هذا التاريخ لم يخرج اللاعبون المصريون إلى العالمية، وعادت لتلاقي انتشارا واسعا بعد الاهتمام الكبير من الرئيس الأسبق حسني مبارك، الذي كان من محبي هذه الرياضة وممارسيها، فحظيت بدعم كبير من الدولة والمسؤولين الذين نظموا بطولات الأهرام الدولية، والتي أحدثت نقلة نوعية على المستوى المحلي. وبدأ الاتحاد المصري بدعم المواهب ورعايتها، وكانت البداية مع اللاعب المصري أحمد برادة عام 1996 الذي قدم أداء مذهلا في بطولة الأهرام المفتوحة للسكواش التي أقيمت بجانب الهرم الأكبر في الجيزة. وصل برادة إلى المباراة النهائية وخسرها، لكن أداءه المميز جعله بطلا قوميا، فعاد بعد 2 سنين وفاز بالبطولة واحتل المركز الثاني في التصنيف العالمي. ألهم برادة الكثير من الشباب المصري، ومن هؤلاء الشباب عمرو شبانة الذي امتلك مهارة لا مثيل لها، وفاز ببطل العالم 4 مرات بداية من العام 2003، وبذلك أصبحت السكواش ثاني أعرق رياضة في مصر بعد كرة القدم، وأصبح المصريون أبطال هذه اللعبة حول العالم. فلقبت نور الشربيني بالفتاة المعجزة في الولايات المتحدة بعد أن احتلت التصنيف الأول عالميا لسنوات. آخر لقب لها كان قبل أشهر في مدينة شيكاغو الأمريكية، وهو 5 لقب تحققه في تاريخها الاحترافي، وحصلت على 500,000 دولار كجائزة. تحاول اليوم الدولة المصرية جاهدة إلى إقناع اللجنة الأولمبية لإدخال السكواش إلى جدول الألعاب الأولمبية. فهل يتحقق حلم المصريين وتصبح ضمن الألعاب الأولمبية؟ وبرأيك ما هو سبب سيطرة المصريين على اللعبة عالميا في ظل عدم وجود دراسات علمية
توضح أسباب الهيمنة المصرية على الإسكواش.